اللهم انا نرجوك الا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفسته ولا دينا الا قضيته ولا مبتلا الا عافيته ولا مريضا الا شفيته ولا شابا الا هديته ولا شابا يريد العفاف الا زوجته ولا فتاه الا سترتها ولا زوجه الا اصلحتها ولا اما او جده الا بالصحه والعافيه مددتها ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك رضا ولنا فيها صلاح الا اعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نرجوك أن تعطي لكل واحد منا مسألته وخيرا مما يسأل يا جواد يا كريم يا رحمن يا رحيم لتركيا شعبها وجنودها وحدودها وارحم شهداءها واحفظ علماءها اللهم انفع بعلمهم البلاد والعباد اللهم وارزقنا جميعا الفردوس بلا حساب ولا عقاب وارزقنا مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة ولا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم فإن هذا النعيم ليس بعده نعيم إلهنا وخالقنا ومولانا يا الله يا الله لا تردنا خائبين ولا عن بابك مطرودين ولا من رحمتك مبعدين يا ارحم الراحمين سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله الله اكبر اللهم لا تعاملنا بما نحن اهله وعاملنا بما انت اهله يا ارحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك وانعم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين